جيو حضروا معايا الطاجين ديال الصوصيص اللي انا متاكدة الا جربتوه بهذه الطريقة غادي تولي معتمدة عندكم. دوز معكم طريقه التحضير. كنجيب واحد الطويجين وكنعمل فيه شوية ديال الزويته، واحد ريس ديال الثومه محكوك. من بعد ما كتشحر هذيك الثومه كنضيف واحد جوج مطيشات اللي حكيتهم، صافي شوية ديال الربيع. كنشحر ديك المطيشه ديالنا مزيان، عاد كنضيف لها واحد معلقه ديال مطيشه الحك او معلقه ديال صوليس، كنضيف لها شوية ديال الربيع. من بعد ما كيتشحر معنا كنضيف العطريه. بالنسبة للعطريه انا نحتاج معكم شوية سكينجبير، شوية ديال التحميره، شوية ديال الخرقوم، شوية ديال الابزار، على حسب الكمية اللي عندكم نتوما ديال الصوصيص. هنا كنضيف فلافل الوان كتبقى اختيارية ولكن كتزيد الطعم بنين. صافي هنا من بعد ما طابتنا ديك مطيشه مع ديك فليفله كنزيدها شوية ديال الصوصيص على حسب عدد الاشخاص اللي نتوما. من بعد كنغطيو وكنخليه حتى كيطيب. من هنا طاب معايا وكنضيف له شوية ديال الربيع.